السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة عزيز. طبعا معكم عزيز إلا مكتعرفوش. دونك هاني مشيت للمكتبة. هذا اللي لقيته هو ديال 2017 2018. هذا اللي لقيته. المهم بالنسبة للبقية يعني اختاروا لي شوا ديالهم راه كاين في سيت ويب درتهم فيه العام فايت. المهم هذا اللي لقيت ونتفقوا على واحد القضيه بعدا بالنسبه للناس اللي غيقول لي خرجت عليهم شي حاجه. المهم ما تكملش الفيديو صافي بالسلامه. حيت ما عندي حتى شي هدف نخرج على شي واحد. اصلا انت كتقرا في اس 2 وانا كنقرا في اس 4 يعني اش بيني وبينك. اوكي اذا هذا اللي لقيته غنشرحه مباشره من هنايا. ما بغيتش نبقى نشرح شي حاجه في ايماج ولا حاجه بحال هكاك. المهم يلا مرحبا بكم. بسم الله. اذا عندنا اكزامان ديال الجبر جوج ديال الاستاذ منار. طبعا استاذ منار الساعه ونص اس ام بي. ما عرفت واش اس ام بي و اس ام سي بحال ولكن لا ماشي بحال استاذ منار كيقرا اس ام بي. دونك مرحبا بكم الناس ديال اس ام بي. وطبعا عافاكم ما تنساوش تشاركوا هذا الشيء مع الاخرين وشكرا لكم. Application linéaire et matrice. Exercice 1, soit f un endomorphisme de E muni de la base E qui fait 3 coordonnées 1, E2, E3 vers f muni de la base epsilon epsilon 1 epsilon 2. عندنا واحد matrice ديال الانتقال هنايا هي A و matrice de f dans les bases E et epsilon. On note P la matrice de passage de la base E à la base E'. Déterminer la matrice B de F quand on remplace la base E par la base E'. قال لك حدد لا ماتريس B بحيث انه حنا غنبدلو بلاصه O غنديرو E'. بلاصه هاد E غنديرو E'. هاد E' عندها واحد الغولاسيون بينها وبين E اللي هي ان بريم كيساوي او 2 زائد او 3. المهم هما مكتوبين هنا. اذا خصنا نديتيرمينو بي. طبعا لا ريبونس هي هادي ولكن كيفاش واخا. اذا اولا عندنا هاد ا دابا مثلا خدينا هاد ا هي عباره عن هاد الشكل جوج ثلاثة ناقص واحد جوج واحد ناقص ثلاثة. إذا حسب ما قريت في الكور فهذه عبارة عن اف لي او واحد من اف لي او جوج من اف لي او 3 بدلالة هاديك بصلون واحد بصلون جوج. دونك غنخرجو من هادي ثلاثة ديال ليكوازيون. عندنا اف لي او واحد هي جوج ابسلون واحد 3 ابسلون جوج و اف لي او جوج هي ناقص ابسلون واحد زائد جوج ابسلون جوج. يعني اف لي او 3 هي ابسلون واحد ناقص 3 ابسلون جوج 3 ابسلون جوج. هذا هو وهذا هو. دابا عندنا او بريم واحد كيساوي او 2 زائد او 3 وخاصنا اف لي بريم واحد يعني كاين هاد الطريقه كاين طريقه اخرى ولكن ما عقلتش عليها. المهم نمارسو هاد الطريقه هادي. عندك ابسلون واحد هو او 2 زائد او 3 يعني دخلنا اف هنايا ودرنا اف نبداو مزيان ندخل هنايا وهنايا. وطبعا كنعرفو ان اف لي او 2 هي هادي و اف لي او 3 هي هادي. دونك غنديرو هذا زائد هذا شحال كتساوي ناقص ابسلون واحد زائد ابسلون واحد هي زيرو في ابسلون واحد. هنا عندك جوج ابسلون جوج ناقص 3 ابسلون جوج هي ناقص ابسلون جوج
جمعتيها جوج صافي. نفس الطريقة عندك هادي بخيم طبعا، عندك او بخيم جوج هو عبارة عن حسب التمرين، هو عبارة عن او تخوا زائد او واحد، او تخوا زائد او واحد. ندخلو اف هنايا بنفس الطريقة، ندخل هنايا وهنايا مجموع ديال هاد الجوج او تخوا او واحد. عندك جوج إبسلون واحد زائد إبسلون واحد، ثلاثة إبسلون واحد. عندك ثلاثة إبسلون جوج ناقص ثلاثة إبسلون جوج يا زيرو. صافي زيرو. خصني نكتب. عندك إبسلون تخوا هاهي كتساوي إبسلون واحد، خسيت او بخيم ثلاثة كتساوي او بخيم واحد زائد كتساوي او واحد زائد او جوج. إذا او بخيم تخوا هي الأخرى كتساوي او واحد زائد او جوج. نفس الطريقة اف ندخل هنايا وندخل هنايا وندخل هنايا، هي هذا زائد هذا، هذا زائد هذا يعطيك إبسلون واحد، هذا زائد هذا يعطيك خمسة إبسلون جوج. إبسلون جوج. دابا هادو كانوا بحال هكاك يعني بدلناهم ولاو بحال هكا. نفس الطريقة هادو هما بحال هكا، إذا نحاولو نقادهم بحال هكا. دونك بي هي إذا عندك لي كوردوني ديال الباز، المهم الباز الوصول هي إبسلون واحد و إبسلون جوج. دونك عندك زيرو في إبسلون واحد ناقص واحد في إبسلون جوج. هنا عندك زيرو ناقص واحد. ثانيا عندك هنا ثلاثة زائد زيرو، ثلاثة إبسلون واحد زائد زيرو إبسلون جوج. رابعا ثالثا عندك واحد هنا وخمسة هنا. ما صافي الميثود باينة. يفلي او بخيم واحد هي، يفلي او بخيم جوج هي، يفلي او بخيم تروا هي اون فونكسيون ديال إبسلون واحد هو إبسلون جوج. دونك ها اللي لقيناها هي وها اللي علمنا عليها. صفر ثلاثة واحد هي هاديك ناقص واحد زيرو خمسة هي هادي. دابا كيستيون بي طبعا هادشي معلم عليه انا من العام فايت، دونك منحتاجش نشوف واش هادي صحيحة ولا هادي صحيحة. صافي دونك نمشيو هنايا، الا كان شي وحدة اخرى صحيحة on garde les bases au prime mais on remplace epsilon par epsilon prime. لا ميثود رقم جوج هي هذيك اللي فيها هذيك بي بريم فوا بي فوا كيو، ولا كيو بريم كيو موان ان، غنقصد بي موان ان فوا بي فوا كيو. ممكن في الكور دابا نخدمو بهذه الطريقة اسهل. اذا بدلنا ابسيلون بابسيلون بريم بحيث ان ابسيلون بريم واحد كيساوي هذا الشيء و ابسيلون بريم جوج كيساوي داك الشيء الاخر. calcule la matrice de passage Q de la base epsilon à la base epsilon prime. اللي كيحسب كيفاش انتقلنا من epsilon epsilon prime. واخا اذا نحسبوا هاد Q نلقاوها دابا. اذا عندنا جوج خاصيات، هي ان ابسيلون بريم واحد هي جوج ابسيلون واحد زائد ابسيلون جوج. رقم جوج عندنا ابسيلون بريم جوج هي خمسة ابسيلون واحد زائد ثلاثة ابسيلون جوج. صافي دابا هادي كانت عندنا بحال هكاك حولناها لهكا. دابا نفترضوا ان عندنا وحده بحال هكا ها هي. دابا هادي بحال هادي بغينا نحولوها نردوها بحال هكا ماتريس، بغينا نردو هادي ماتريس. اش غنديرو؟ غنجيبو كيو بحال هكا كتساوي
إذا هنا غيكون إبسيلون بخيم واحد، إبسيلون بخيم جوج، هنا إبسيلون واحد، إبسيلون جوج، صافي. إذا هنا إبسيلون بخيم واحد عندنا جوج واحد، جوج واحد، إبسيلون بخيم جوج عندنا خمسة، عندنا تلاتة. إذا ها هي كي لقيناها، جوج خمسة واحد تلاتة، جوج خمسة واحد تلاتة، صافي. هادي كيستيون تلاتة، دابا دازت 10 دقايق. كيستيون تلاتة، المهم متنساوش تبارطاجيو هادشي مع الآخرين، وشكرا. Terminer la matrice C de F dans la base E' et Y'. Terminer la matrice C de F dans la base. D'abord, c'est la matrice C. Dans la matrice A, dans la matrice B, dans la matrice C. D'abord, la matrice C, المهم ما تفهموا. دابا matrice A انتقلنا فيها من إبسيلون من أو لإبسيلون. ماتريس بي انتقلنا فيها من او بريم لإبسيلون. ماتريس سي دابا غننتقلو فيها من او بريم لإبسيلون بريم، صافي. هذا هو الفرق بيناتهم. طبعا الاوبراسيون كاينه في الكور، علاش بي دابا في الكور كاينه بحال هكا. المهم نشرح علاش صحيحه.